واحد السلام عليكم يا المتتبعين الزوينين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه. الفنانة المغربية المحبوبة فرح الفاسي تيقولوا بانه طلقات من الفنان المحبوب عمر لطفي. هاد الثنائي بجوج محبوبين عند الجميع الصراحة، كيشكل واحد الثنائي رائع. حطات فرح الفاسي في مواقع تبادل الصور والفيديوهات، في مواقع التواصل الاجتماعي انستغرام هاد الفيديو اللي منهارة بالبكاء وكتشكي وكتبكي على المتتبعين ديالها. خليكم معايا حتى نهاية الفيديو باش تفهموا اشنو السبب، واش خبر الطلاق ديالها راه داير ضجة في مواقع التواصل، واش شي حاجة أخرى اللي عندها. المهم راها كتبكي وكتشكي، خليكم معايا حتى نهاية الفيديو. الحمد لله، الحمد لله على أي حاجة، الحمد لله اللي ربي كيفضح أي واحد اللي كنتي غادية معاه بالنية. ما عمرك تخاف إلا كنتي مرضي، ما عمرك تخاف، ربي عمره ما غادي يخيبك. ما عندي ما نقول لكم. الحمد لله، الحمد لله على أي حاجة، الحمد لله اللي ربي كيفضح أي واحد اللي كنتي غادية معاه بالنية. ما عمرك تخاف إلا كنتي مرضي، ما عمرك تخاف، ربي عمره ما غادي يخيبك.